فراقنا وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا السلام عليكم. دائما معكم حلويات تيمة في فيديو جديد. عواشر مبروكه، كنتمنى لكم رمضان كريم، الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه والرزق وباش ما تمنيتوا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطلبيه اللي خدمت في وقت سريع. غادي تشوفوا معايا كيفاش كنبدا الخدمه، باش كنبدا وكيفاش كنظم الوقت ديالي. الا نظمتوا الوقت ديالكم وعرفتوا كيفاش تخدموا، غادي تخدموا الطلبيه واخا تكون صعيبه بحال المعسلات. يعني كما كتعرفوا المعسلات كيبغيو الوقت، وبالاخص الا خدمنا التسفوف. الا عرفتوا كيفاش تنظموا الوقت ديالكم غادي تخدموا الطلبيه ديالكم في اقل وقت ممكن. كنتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا معايا الطريقه باش غنخدم الطلبيه ديالي، وغتشوفوا معايا كذلك جميع الاسرار والنصائح والاثمنه اللي كتخص جميع المعسلات. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاهل والاحباب والاصدقاء ديالكم. ولا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ما تنساوش تشتركوا وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بجميع وصفات حلويات تيمة. وغادي نبداو على بركه الله. دائما ملي كتكون عندي الطلبيه ديال المعسلات اول حاجه كنبدا بها هو الزنجلان. كنبدا بالزنجلان، كنغسلو مزيان كما كتشوفوا، كنشرو. وها هو هنايا كما كتشوفوا الزنجلان راه نشف. انا عندي هنا 4 كيلو ديال الزنجلان البلدي. غادي نحتاج ل 3 كيلو للسفوف وكيلو للشباكيه. هنا بالنسبه للثمن باش خديت الزنجلان انا خديته ملي كان رخيص واحد شويه ب 40 درهم، دابا راه طلع ل 45 درهم الكيلو. والزنجلان باش كنخدم دائما كنخدم بالزنجلان البلدي، هو اللي بنين عكس الزنجلان الرومي. الزنجلان الرومي كيكون نقي ولكن ما كيكونش بنين. البلدي ضروري كيخصنا نغسلوه مزيان كما كتشوفوا، وحتى الرومي الا شريناه كيخصو يتغسل. الزنجلان الا ما تغسلش كيبقى فيه الحجر، يعني كنغسلوه مزيان وكنشروه حتى كينشف. انا هنايا غادي نحمر الزنجلان، وها هو هنا كما كتشوفوا الزنجلان من بعد ما حمرت 4 كيلو ديال الزنجلان. ودائما كنحمروا في الطنجره ديال الضغط اللي كتكون ثقيله باش كيتحمر ليا مزيان. انتما كتشوفوا الزنجلان ديالنا من بعد ما حمرته. وغادي نبداو بالشباكيه هي الاولى. بالنسبه للشباكيه كما كتشوفوا معايا دائما كنخدمها بالدقيق العادي، كنت شاركتها معكم من قبل، غتلقاو الرابط ديالها في صندوق الوصف. بالنسبه للشباكيه انا درت 3 كيلو 100 غرام ديال الدقيق العادي، ماشي الدقيق الممتاز الخاص بالحلويات. الدقيق الممتاز كيجيب لنا الشباكيه قاصحه، وبالدقيق العادي كتجي الشباكيه هشيشه ورطبه. يعني درت هنا 2 عجنات ونص. ضفت على الدقيق 5 الكيسان ديال الزنجلان اللي محمر ومطحون مزيان، وضفت كذلك 2 كيسان ونص ديال اللوز اخضر مطحون بالقشره ديالو. وكنحك كوزه وحده كتبقى اختياريه، ما بغيتوهاش ما كتضيفوهاش. وعندي راس معلقه ديال الخميره اللي كنوضعها في الكاس ديال الماء دافي، 4 المعالق كبار ديال النافع، معلقه كبيره ديال القرفه تكون عامره، وعندي 2 خمارات ونص. يعني هنا كما قلت لكم انا راه درت 2 عجنات ونص اللي درت. كنضيف قبيصه ديال الملح ضروري منها لتصحيح الذوق، يعني كيخصنا نضيفوها للشباكيه. وهنا غادي نضيف كما كتشوفوا معايا 2 كيسان ونص ديال زيت نباتي اللي مخلطه مع زيت الزيتون. دائما كنعبر بالكاس ديال العنبه. وكنضيف 2 كيسان ونص ديال زبده حيوانيه مذابه. يعني الا خدمنا الشباكيه بالزنجلان راه كنديروا زبده نباتيه، والا خدمنا الشباكيه باللوز راه كنخدموا بزبده حيوانيه، لان الشباكيه ديال اللوز كتكون غاليه وزايده في الثمن، والشباكيه ديال الزنجلان كتكون ناقصه في الثمن. صافي هنا كما كتشوفوا من بعد ما كنضيف الزبده والزيت كندلك الدقيق ديالي بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. يعني كنبقى كندلك باش كندخل الزبده والزيت في الدقيق حتى كنحصل على دقيق اللي كيكون مرمل بهذا الشكل هذا. يعني الا بغيتوا تحصلوا على شباكيه اللي كتجي مجعبه هشيشه ورطبه ضروري كتخدموا الدقيق بهذه الطريقه هذه، يعني حتى كتحصلوا على دقيق اللي كيكون مرمل. وهنا غادي نضيف الكاس ديال الماء دافي اللي ضفت عليه زعفران شعره، وضفت الكاس الثاني اللي ضفت عليه الخميره، ضفت الكاس الثالث والكاس الرابع، وغادي نضيف كما كتشوفوا معايا الكاس الخامس. وغادي نضيف الخل. هنا بالنسبه للخل درت نصف كاس ديال الخل واحد شويه، وضفت كاس ونص ديال المزهر وجوج صفار ديال البيض. انا اكتفيت بجوج صفار ديال البيض، كيخصني ندير 2 صفار ونصف ديال البيض. يعني كما شفتوا معنا راه درت 2 عجنات ونص. صافي هنا كما شفتوا معايا غادي نجمع العجينه ديالي، كيخصها تكون قاصحه ما تكونش مرخوفه. العجينه الا كانت مرخوفه الشباكيه كتجيكم قاصحه.
يعني كيخصكم تقصحوا العجينه وكتدلكوها مزيان. هنا الا كان الدقيق عندكم ما كيشربش غادي تضيفوا الدقيق حتى كتجمع لكم العجينه وكتحصلوا على العجينه اللي كتكون قاصحه. كتدلكوها مزيان وكتقسموها كتشكلوا منها حرابل. انا هنا غادي نشكل منها حرابل. صافي هنا كما كتشوفوا من بعد ما قسمت العجينه وشكلت حريبلات وضعتهم في البلاستيك الغذائي، وهنا كنبدا بالحربول الاول اللي بديت به. هنا كنسرح العجينه وكنطويها كما كتشوفوا معايا. هاد الطريقه اللي درتوها كتحصلوا على شباكيه اللي كتجيكم مجعبه وكتكون شاربه العسل. صافي هنا كما كتشوفوا سرحت الحرابل كلهم اللي عندي وطويتهم بنفس الطريقه. وهنا غادي نبدا بالحربول الاول، غادي نسرحو كما غتشوفوا معايا وغادي ندوزو من الوراقه. كندوزو في رقم 4. انا ملي غتسرحوا العجينه ديالكم ما تسرحوهاش رقيقه وما تخليوهاش غليظه. انا دوزتها من رقم 4. وهنا ردوا البال راه كل واحد والوراقه ديالو، الارقام هنا راه كيختلفوا، كل واحد والرقم اللي عنده في الوراقه ديالو. انا هنا غادي ندوز بهاد الجراره. وهنا ردوا البال ما تخدموش بها بلا ما تحيدوا ليها اليد. هنا كتحيدوا اليد، الا خليتوا اليد الجراره ما كتقطعش لكم العجينه، وإلا زولتوا اليد كتضغطوا عليها مزيان كما كتشوفوا. صافي هنا غادي نحيد هاد الزوائد هادو اللي عندي وحتى هما كنسرحهم مباشره ما كنخليهمش، يعني ما كنبدا في حربول حتى كنكمل الحربول اللي عندي. كنجمع العجينه وهانتوما كتشوفوا هنايا راه سرحت البقايا اللي شاطوا ليا. يعني الا خليتوا دوك البقايا كيتجمعوا عليكم ومن بعد كيقصحوا كتصعب عليكم الخدمه. يعني كل حربول كنبقى معاه حتى كنكملوا، يعني كنسرحوا كنشبكوا ما كتبقى ليا منه حتى حاجه. عاد كناخذ حربول اخر كنسرحوا ومن بعد ما كنكمل الشبكه ديالو كنبدا بالحربول الثالث وكنبقى غدا حتى كنكمل العجينه كلها هي اللي عندي. وبهذه الطريقه كتشبكوا شباكيتكم في وقت اللي هو سريع وما كتعطلوش فيها وكتخدموا نتوما مرتاحين، يعني ما كتجمعوش عليكم دوك البقايا حتى كيبقاو كيقصحوا لكم وكيعذبوكم في الخدمه. صافي هنا كما كتشوفوا الطريقه ديال التشباك نزلتها لكم سابقا في فيديو ودرت لكم التشباك بالعرض البطيء. هنا بالنسبه للشباكيه نتوما كتخدموا على حسب العدد ديال الاشرطه اللي عندكم. الا كانوا 5 ديال الاشرطه هنا كنهز الشريط كنطلق الثاني كنهز الثالث كنطلق الرابع كنهز الخامس وكنبدا كنخدم في الاسبوع ديالي. يعني الا رجعتوا للفيديو اللي قبل غتلقاو فيه الطريقه ديال التشباك بالعرض البطيء، طريقه اللي سهله ومسربيه، وفيه حتى الطريقه ديال 6 ديال الاشرطه. نتوما كتخدموا على حسب الشكل اللي بغيتوا شباكيه كبيره كديروا 6 الاشرطه، بغيتوها صغيره كديروا 5 ديال الاشرطه. صافي هنا من بعد ما نشبك الشباكيه كلها هي غادي نخليها تنشف وغادي نمشي باش نعجن البشنيخه. البشنيخه هي ما كتطلبش وقت كتير. صافي هنا من بعد ما شبكت العجينه كلها اللي عندي غادي نخليها تنشف وغادي نمشي للبشنيخه. بالنسبه للبشنيخه انا هنا درت 2 عجنات، يعني درت 2 كيلو ديال الدقيق الابيض، ضفت عليه 2 خمارات من وزن 7 غرام، ضفت هنايا 2 معالق كبار ديال النافع، معلقه كبيره ديال القرفه، وغادي نضيف قبيصه ديال الملح اللي ضروري منها. غادي نضيف 500 غرام ديال زبده نباتيه دايبه. هنا الا كنتو بغيتو تضيفوا اللوز او الزنجلان راه كتضيفوا كيبقى على حسب الرغبه ديالكم. صافي هنا من بعد ما كنضيف الزبده كنخدم الدقيق مع الزبده حتى كنحصل على دقيق مرمل. يعني نفس الطريقه باش كنخدم الشباكيه هي باش غادي نخدم البشنيخه، وهذه الطريقه هي اللي كتخلي البشنيخه حتى هي تجي رطبه وما تجيش قاصحه. صافي هنا غير كتدخلوا الزبده في الدقيق وكتحسوا بلي الدقيق ديالكم صافي راه ترمل، كتضيفوا الخل. انا غادي نضيف 8 المعالق كبار ديال الخل وغادي نجمع بحليب دافي. انا هنا دفيت لتر ديال الحليب وما غاديش ندخلو كله هو، يعني كيبقى على حسب الدقيق اللي عندي. بالنسبه للطريقه ديال البشنيخه شاركتها معكم من قبل، غتلقاو الرابط ديالها في صندوق الوصف. صافي هنا جمعت العجينه كيخصها تكون قاصحه ما تكونش مرخوفه. كندلكها عاد كنقسمها حرابل. هنا ردوا البال العجينه ما تخليوهاش مرخوفه، العجينه كيخصها تكون قاصحه. قد ما كانت العجينه قاصحه قد ما كتحصلوا على بشنيخه اللي كتكون هشيشه ورطبه. صافي هنا غنشكل حريبلات. من بعد ما كنحربل العجينه كنوضعها في بلاستيك غذائي باش ما تقصحش ليا العجينه. وهنا كنبدا بالحربول الاول كنسرحو بنفس الطريقه كما كتشوفوا معايا.
صافي هنا من بعد ما كنسرح الحربول الاول كنحيد دوك الزوائد اللي عندي في الجناب، ضروري كنحيدهم باش ملي كنسرح العجينه ديالي في الوراقه ما كيضيعوش ليا دوك الجناب. يعني هنا غنحصل على خيوط اللي كيجيو قد قد. وهنا قبل ما ندوز العجينه في الوراقه ضروري كنرشها بالدقيق باش كنحصل على خيوط اللي كيجيو مفروقين على بعضياتهم. وهنا الرقم اللي كندوز فيه العجينه ديال البشنيخه، العجينه كندوزها في رقم 3. بغيتوها تجيكم غليظه كدوزوها في رقم 4. انا كنفضل رقم 3 وانتم كيبقى لكم الاختيار. صافي هنا كما كتشوفوا كنقرص العجينه ديالي وكنحاول ندير نفس القياس. صافي هنا من بعد ما كنقرص العجينه ديالي كما كتشوفوا كنقطعها بالموس او السكين. صافي هنا من بعد ما كنقطع البشنيخه كنجبدها بهذا الشكل هذا باش كيطيحوا لي دوك الخيوط اللي ما مشدودينش اولا الخيوط اللي كيكونوا قصار. وكنشكل البشنيخه ديالي كما كتشوفوا كنلويها باش كنحصل على واحد الشكل اللي كيجي زوين وكتجي بشنيخه هائله في الحطه ديالها. صافي هنا كما كتشوفوا كملت الكميه كلها هي اللي عندي. ودابا غادي نبدا في الطياب ديال البشنيخه. انا هنا غادي نسبق البشنيخه هي الاولى وغادي نخلي الشباكيه حتى نكمل الطياب ديال البشنيخه. هنا بالنسبه للبشنيخه الا ما كانش عندكم الوقت وبغيتو تخليوها تبات راه كتخليوها كتغطيوها بزويف وكتخليوها حتى الصباح عاد كتقليوها. صافي هنا كما كتشوفوا انا شعلت على الزيت وغادي نقلي البشنيخه ديالي. هنا الا كانت عندكم البشنيخه اولا البريوات اولا المحنشات وعندكم الشباكيه دائما كنسبقوا البريوات والمحنشات والبشنيخه عاد كنقليو الشباكيه. والزيت ديال الشباكيه ملي كنساليو القلي ديال الشباكيه ديك الزيت اللي كتشيط لينا كنرميوها، ما كنقليوش فيها البشنيخه اولا البريوات اولا المحنشات. الزيت ديال الشباكيه كتكون فيها واحد الريحه اللي مجهده غادي تخسر لكم البشنيخه وغادي تخسر لكم البريوات والمحنشات. بالنسبه للزيت ديال الشباكيه ملي كنقليو بها وكيبدا اللون ديالها كيتبدل يعني كيولي مارو اللي مغلوق، صافي كنحيدها كنرميها ما كنعاودش نقلي فيها. يعني الزيت غير تبان لكم بدا اللون ديالها كيتبدل صافي كتبدلوها وكتحيدوها. صافي هنا كما كتشوفوا حيدت البشنيخه وضعتها في العسل. بالنسبه للعسل غتلقاو الرابط ديالو في صندوق الوصف. العسل دائما كنوجدوه قبل ما نبداو الطلبيه ديالنا بنهار اولا بيومين. يعني العسل ضروري كيخصو يبات يبرد وباش نشوفوا واش العسل ديالنا نجح معنا او لا. العسل الا طيبناه وطفينا فيه الشباكيه اولا المعسلات بصفه عامه وهو باقي سخون العسل يقدر يتسكر لينا وما غاديش نعرفوا واش العسل واجد او لا، واش طايب او لا باقي خاصو طياب. يعني دائما العسل كنسبقوه هو الاول وكنخليوه حتى كيبرد عاد كنبداو في الطلبيه ديالنا. صافي هنا كما كتشوفوا كملت الطياب ديال البشنيخه ودابا غادي نطيب الشباكيه. يعني بالنسبه للشباكيه ضروري كيخصكم تخليوها تنشف باش كتحصلوا على شباكيه اللي كتجي زوينه ما تخافوش منها واخا فيها الخميره وباتت راه ما كيطرى ليها حتى حاجه. صافي هنا كما كتشوفوا قليت الشباكيه حتى هي كما كتشوفوا. البشنيخه هذا هو الطيب ديالها والشباكيه حتى هي نتوما كتشوفوا الشباكيه راه كلها هي مجعبه شاربه العسل. نتوما كتشوفوا كلها هي منبله وكلها هي معسله. صافي هنايا من بعد ما كنطيب البشنيخه والشباكيه كيخصني ضروري ندوز نستفهم في السطل. وهنا قبل ما تبداو الطلبيه ديالكم يعني الكليانه اللي غتخدموا ليها الطلبيه كيخصها تجيب لكم السطل هو الاول. الا كنتو غتعطيوها الشباكيه في السطل راه هي كيخصها تجيب لكم السطل اولا نتوما كتشريوه بحالي انا دابا سطوله انا اللي شارياهم غادي نستف فيهم الطلبيه ومن بعد الكليانه غادي تخلصني في الطلبيه وحطها في السطل غتعطيني الثمن ديالو. وإلا كانت الكليانه بغاتكم ديروا ليها الطلبيه في الكراتن راه كتحطوا الكراتن كيكونوا واجدين غير كتعسلوا الطلبيه ديالكم يعني الشباكيه والبشنيخه مباشره من بعد ما كتسقطوا من العسل كدوزو كتصطفوهم سواء كان السطل اولا البواطه اولا الكرتونه. هنا بالنسبه للسطل ديال الحلوه ضروري كيخصني نغسلو مزيان من الداخل. كنغسلو كندوز عليه زويف كنمسحو مزيان كيخصو يكون ناشف ما يكونش فيه ولو قطره ديال الماء. الا بقى ليا الماء في السطل الشباكيه غادي تخسر ليا وما غاديش تبقى ليا زوينه. يعني السطل كيخصو يكون ناشف مزيان عاد كنستف الحلوه ديالي. وهنا بالنسبه للتزيين
الا خدمنا الشباكيه باللوز ضروري خصنا نزينوها بلوز مهرمش اولا بلوز ايفيلي، ونقدروا نديروا حتى الزنجلان. وإلا خدمنا الشباكيه بالزنجلان كنزينوها بالزنجلان. انا هنا غادي نزينها بلوز ايفيلي وغادي نرشها بواحد شويه ديال الزنجلان. انا بالنسبه للتزيين ضروري الشباكيه اللي باللوز خصها تزين باللوز باش كتبان باللي راها مخدومه باللوز ماشي غير الزنجلان بوحدو. وهنا قبل ما نوضع الشباكيه في السطل ضروري هنايا كنعبر السطل ديالي باش كنشوف شحال فيه من غرام، وهاد الطريقه كنديرها باش كنخدم خدمه اللي منظمه ومسربيه في نفس الوقت. انا هنا كنعبر السطوله ديالي هما الاولين، فهاد السطل فيه 488 غرام. انا هنا ملي غنوضع الشباكيه ديالي في السطل حتى كنعمر السطل كله هو عاد كنعبرو كنقص 488 غرام، واللي كيبقى ليا هو العبار ديال الشباكيه. هاد الطريقه كنديرها باش انا ما كنضيعش في الشباكيه. الا جيت هنا نعبر الشباكيه في البول او لابانيو، الشباكيه كيكونوا فيها الكسور كتهرس، يعني ملي غادي نهزها نحطها في البول وغادي نعاود عاوتاني نهزها ونعبرها ونحطها في السطل، الشباكيه ديالي كتهرس وانا اللي كنضيع، يعني كنعبرها انا مباشره في السطل. وحتى الا كنت غادي نديرها في الكرتونه كنوضعها في الكرتونه، من بعد ما كنفرش بلاستيك غذائي الكرتونه عاد كنحط الشباكيه كنزينها وكنعبرها مباشره باش كنعرف العبار ديالي. هنا كما كتشوفوا من بعد ما وضعت الطبقه الاولى اولا الصف الاول ديال الشباكيه كنزينها مباشره بلوز ايفيلي وكنرشها بالزنجلان. وهذا هو الزنجلان اللي كنت نقصت في الاول، وضعت نصف ديالو في العجينه ديال الشباكيه والنصف الثاني هو اللي غادي نزين به. كنعاود نوضع الطبقه الثانيه ديال الشباكيه وكنزين بلوز ايفيلي وكندير رشيشه ديال الزنجان وكنبقى غادا حتى كنعمر السطل ديالي. من بعد ما كنعمر السطل كنعبرو كنقص العبار ديال السطل، واللي كيبقى ليا هو العبار ديال الشباكيه ديالي. كنخلي الشباكيه حتى كتبرد عاد كنسد على السطل. صافي هنا غادي نعمر السطل ديالي وغادي نعبرو وغادي نعمر السطل بالبشنيخه وغنعبرها حتى هي. عاد غادي نمشي باش نحضر السفوف. هنا بالنسبه للسفوف كما كتشوفوا غتلقاو الرابط ديالو في صندوق الوصف. هنا ملي كنبي نخدم السفوف دائما ملي كنحمر الزنجلان كنحمر الدقيق كنحمر اللوز وكنفسخ اللوز ديالي كنقليه حتى هو وكنخليه حتى الاخر، عاد كنجي كنخلطو يعني حتى كنكمل المعسلات. عاد كنجي للسفوف هو الاخر كنطحن المكونات كلهم اللي عندي وكنخلط السفوف ديالي. هنا كما كتشوفوا انا هنايا حمرت اللوز وهذا هو التحمر ديال اللوز ما تحرقوش. الا حرقتوا اللوز السفوف كيجيكم مر ما كيجيش زوين. بالنسبه للوز اللي فسخت وقليته في الزيت هو اللي غنزين به. انا عندي هنايا كيلو الا ربع ديال اللوز. بالنسبه للعبار اللي عندي ديال السفوف انا درت 3 كيلو من دقيق القمح الكامل، عندي 3 كيلو ديال الزنجلان، وعندي 3 كيلو ديال اللوز. 2 كيلو ديال اللوز حمرته في الفران بالقشره ديالو، وتقريبا كيلو الا ربع فسخته وهو هذا كما كتشوفوا. وعندي هنايا 4 المعالق كبار ديال حبه حلاوه، و4 المعالق كبار ديال النافع، وعندي 4 المعالق كبار عامرين ديال القرفه. القرفه كتلذذ لينا السفوف، وهنا خدموا بقرفه تكون جديده كيطحنوها خدموا بها. وعندي معلقه كبيره ديال المسكه الحره اللي كنطحن دائما مع سنيده، وكوزه كتبقى اختياريه على حسب الرغبه ديالكم. وعندي هنا 400 غرام ديال السكر كلاصي، قبيصه ديال الملح، وعندي كاس ونص حتى 2 كيسان عنبه ديال زيت الزيتون. يعني هنا زيت الزيتون هي اللي غنخلط بها السفوف. هنا بالنسبه للسفوف غتلقاو الرابط ديالو في صندوق الوصف وغتشوفوا الطريقه باش خدمته. كنطحن الزنجلان واللوز حتى كيطلقوا الزيت ديالهم وهما باش كنخلط السفوف ديالي. هنا من بعد ما نخلط السفوف غادي نتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي ديال الطلبيه ديالنا اللي كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للاثمنه ديال المعسلات الشباكيه الا خدمناها بالزنجلان كنبيعوها ب 60 درهم، والا خدمناها باللوز كنبيعوها ب 90 درهم. واللي بغى يخدمها العجنه الا مخدومه باللوز كتباع ب 230 درهم العجنه، والا مخدومه بالزنجلان كتخدم ب 180 درهم العجنه. بالنسبه للسفوف كيتخدم 150 درهم الكيلو. وبالنسبه للبشنيخه الا مخدومه بالزنجلان كتخدم ب 50 درهم الكيلو، ولا مخدومه باللوز كتخدم ب 70 درهم الكيلو. بالنسبه للمقروط ديال الزنجلان 60 درهم الكيلو، ديال اللوز 80 درهم الكيلو. بالنسبه للبريوات باللوز
والمحنشات الثمن ديالهم 150 درهم. وبالنسبه للبريوات ديال الكاوكاو كيتخدموا ب 80 درهم للكيلو. بالنسبه للزنجلانيه كتخدم ب 80 درهم للكيلو. وبالنسبه للكنافه بالمكسرات يعني كتزين باللوز النوازيط والبيستاش، وكيبقى على حسب العقده ديالها شنو فيها، واش البيستاش او اللوز. الثمن ديال الكنافه كيبدا من 180 درهم للكيلو. وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى الطلبيه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم خليو لي تعليق، ما تنساونيش بلا لايك ديالكم. شكرا لكم على المشاهده، عواشر مبروكه، الى الوصفه القادمه بحول الله.